السلام عليكم. بالنسبه للدرس ديال اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على لو سيركوي ايكونوميك. الوغ لي سيركوي ايكونوميك تعتبر من بين الدروس الهامه في البكالوريا وكذلك حتى في الاولى بكالوريا بالنسبه لشعبة الايكونومي. وهذا الدرس دونك بطبيعه الحال للاسف ما تيتحطش بزاف في الوطن، ولكن رغم انه ما تيتحطش بواحد الشكل مباشر الا انه من الصعب ان شي واحد يخدم على شي تمارين في مواضيع اخرى وهو ما فاهمش هذا البرينسيپ وهذا الكونسيبت. الوغ تحط في سنه 2017 غنحاولوا نديروا نيت مثال في اخر هذا الملخص ديال الامتحان ديال 2017 بالدوره الاستدراكيه، ولكن على العموم فمن الضروري اننا نكونوا فاهمين هذا الدرس. فقبل ما نبداو في هذا الدرس فخصني نكون فاهم بان عندنا مجموعه ديال العمليات اللي خصنا نكونوا ضابطينهم قبل ما نرسموا لو سيركوي ايكونوميك. اول حاجه هو المعنى ديال سكون ابيل لي زاجون ايكونوميك. الوغ ملي تنهضر على لي زاجون ايكونوميك او الا خديناهم بترجمه حرفيه ما يسمى بالفاعلين الاقتصاديين، فاحنا بطبيعه الحال غادي نلقاو عندنا مجموعه ديال الفاعلين. اول فاعل اقتصادي فهما حنا، هما الناس، هما لي كونسوماتور، هما الاسر الصغيره اللي تكونوا خدامين بهم اللي هما تيتسموا اش لي ميناج. ولي ميناج في الاساس فعندهم اون فونكسيون اللي هي اساسيه بان هي لا كونسوماسيون، فهما تيستهلكوا بواحد الدرجه كبيره، وفي نفس الوقت فتا هما تيعتبروا اش ان فاكتور دو برودكسيون، لان شكون اللي تيخدم في المصانع وفي المعامل وهذا، وشكون هما لي زانجينيور، شكون هما الناس اللي تيخدموا في مختلف الشركات فهما لي ميناج. اذا تعتبروا في نفس الوقت عندهم دو فونكسيون اساسيين هما اش دونك هما لا كونسوماسيون بانهم في نفس الوقت راهم فاكتور دو برودكسيون. الوغ ملي تيجيوهم الفلوس ديالهم دونك بطبيعه الحال تيجيوهم من لي ترونسفير، من لي سالير، دونك هادو كلهم طرق باش يحصلوا على الارباح ديالهم. دونك تيجيهم لي ترونسفير ومن لي سالير، هادو هما اش اهم لي غوسورس اللي يمكن نهضروا عليهم. دونك هذا اول فاعل اقتصادي غادي نهضروا عليه، لان حنا باش نوصلوا للميناج دونك هذا هو الاول. فباش نوصلوا للميناج فبطبيعه الحال هو تيتفاعل مع مجموعه ديال لي زيليمون. وباش نرسموا لو سيركوي ايكونوميك فخصني نعرف كل اجون ايكونوميك اللي هما غادي نهضروا عليهم خمسه، وغادي من بعد غادي نشوفوا شنو هما لي زوبيراسيون اللي بيناتهم اللي غنسميو من بعد ديفلي. الوغ ثاني اكت اجون ايكونوميك غنهضروا عليه هما لي زادمينستراسيون بوبليك، اللي هما بعض المرات نهضروا عليهم بالسميه ديال ليطا. لادمينستراسيون لي زادمينستراسيون اش بيبليك اللي تيمثلوا الدوله بطبيعه الحال، فهما تيتميزوا عندهم مجموعه ديال المعطيات. فاهم حاجه شنو هي الخدمه ديالهم؟ الخدمه ديالهم بانه تيعطيو دي سيرفيس، غير هما هاد لي سيرفيس اللي تيعطيونا سون دي سيرفيس نون مارشون اون برينسيپ، او لا حتى تيكونوا باثمنه اللي هما اش بسيطه. اذا تنهضر على دي سيرفيس اللي هما اش نون مارشون فهذا تيعني بان ليطا تعطينا مجموعه لي سيرفيس، الصحه، التعليم، الطريق، مجموعه المعطيات بحال هكا. وفي نفس الوقت تيتكلفوا بلا redistribution دي revenus، فهما اللي تيجيهم دي ريفوني دونك وهما اللي تيعاودوا يوزعوا هاد لي كا. دونك تنهضروا على لا رود ديستريبيسيون دو كوا دي ريفوني. من اهم المصادر ديال الدخل ديال ليطا فكاين عندنا لي زامبو، فهو تعتبر اهم مدخول لي زانفيستيسمون اللي يمكن ديرهم ليطا. وفي نفس الوقت تنهضروا على لي كوتيزاسيون، دونك هادو مجموعه ديال المعطيات. الوغ ليطا تقوم بمجموعه العمليات، تعطي دي سوبفونسيون، تعطي دي سالير، دونك كاين عندها بزاف لي فونكسيون، والمداخل ديالها في الاساس تيجيو من لي زامبو، من لي كوتيزاسيون، من كيلكو انفستيسمون اللي تديرهم ليطا. الوغ لو تروازيام اجون ايكونوميك غادي نعتبروه هو لي زونتربريز، لي سوسيتي نون فينونسيير، اللي هو اللي تنسميو بزاف لي زونتربريز. دونك هضرنا على ليطا. جو رابيل كو ليطا سي ان نون ماسكولين، دونك خلينا نهضروا بالدارجه نمشيو بلا نوسيون ديالنا باللغه ديالنا تقول الدوله، ولكن ليطا سي نون ماسكولين. الوغ تهضر على لي سوسيتي نون فينونسيير دونك اللي هما اش لي زونتربريز. فهنايا ملي تهضر على لي زونتربريز شنو هي اهم فونكسيون ديالهم؟ هي لا برودكسيون ديال اش دي بيان اي سيرفيس. غير هما الفرق بينهم وبين ليطا انهم تيديروا دي بيان سيرفيس اللي هما مارشون، حيت الانتيغي ديال لونتربريز كي تنعرفوا هو لو غان. وهنا بطبيعه الحال تيبقى لو ريسورس ديالهم هو لو شيفر دافير ودوك لي ريفوني اللي داروا في لي زانفستيسمون ديالهم. لو كاتريام اللي هو لي سوسيتي فينونسيير، فيهم لي بانك، فيهم لاسيرونس، فيهم لي اجونس دو كريدي.
فالفرق بيناتهم هنايا تيديروا دي سيرفيس، لي سيرفيس ديالهم تيكونوا كلهم دي سيرفيس اللي هما فينونسيير، يعني فلوس مقابل فلوس. دونك منين تيجيوهم لي ريسورس ديالهم تيجيهم من لي بارن بالنسبه لي بانك، لي بانك جو ميكسكوز. دونك بالنسبه لي بانك دونك تيجيهم من لي بارن، وبالنسبه لي زاسيغونس فتيجيهم دي بريم، يعني دوك لي بريم اللي تيتعطاو كل مره بور شاك اوبيراسيون. وتيبقى لنا لو سانكيام اجون. دونك هاد الربعه اللي هضرنا عليهم تيكونوا في سكون ابيل واحد ليكونومي اللي هي فيرمي، يعني ايكونومي اللي هي فيرمي تنقصد بها اللي هي في تيكون واحد لو تيرم اللي حنا غادي نهضروا عليه اللي هو ريزيدون، يعني بالنسبه للناس اللي هما ساكنين الانتيريور. دونك كاينه ليكونومي اللي هي نون فيرمي اللي فيها لي شونج مع ليكستيريور. دونك اي اليمون تيجينا من ليكستيريور تيتسمى لو ريست دو موند. الوغ هنا بالنسبه لو ريست دو موند شنو هما امتى تنهضروا عليه؟ فين ما كان شي حاجه اونتر لي ريزيدون، اونتر لي ريزيدون مع لي نون ريزيدون، يعني اي واحد ساكن في شي تيريتوار ودار شي عمليه مع شي واحد خارج داك التيريتوار، راه هذاك ليليمون اللي هو خارج لو تيريتوار تيتسمى اش ريست دو موند. وهنا بطبيعه الحال اهم مورد ديالهم دونك هما اش لي زيكسبورطاسيون اللي تيوصلوهم من عندي. اذا هذا هو اهم حاجه غادي نفهموها. اذا فهمنا لي زاجون ايكونوميك وهي اهم حاجه. فمن بعد غادي نعطيو واحد التعريف صغير اللي هو المعنى ديال ان فلو. فمثلا اش قلنا قبيله بان الميناج تيعطي لي زادمينستراسيون بوبليك لي زامبو. فاش الميناج تيعطي لي زادمينستراسيون بوبليك اش دي زامبو، فهذه تيتسمى ان فلو اللي هو اش مونيتير. هذا من جهه. مثلا الميناج تيعطي لي سوسيتي نون فينونسيير تعطيهم كومون بو دير دي بري على انت تشري شي حاجه من عند واحد المتجر فانت تتخلصو مقابل اش تعطي انت تدير ان فلو مونيتير اللي هو البيمون ديال داك لو بيان اللي شريتي، وفي نفس الوقت اش يعطيك لي سوسيتي فينونسيير تعطيك سكون ابيل ان فلو غيال، تعطيك واحد لو بيان اللي هو غيلمون. مشيتي عند الطبيب مثلا في البريفي خلصتيه فانت عطيتيه فلو مونيتير وهو عطاك داك لو سيرفيس ديال انه دار لك لو تريتمون بصفه عامه. اذا لو فلو هما ديفيرونت اوبيراسيون اللي تيدوزو ما بين اش كومون بو دير ما بين لي ديفيرونت اجون، وتيمكن نعزلوهم ما بين فلو اللي هو غيال او لا اش فيزيك عنده جوج سميات بحال وما بين سكون ابيل اش لو فلو مونيتير اللي هو لو فلو اللي حنا تنهضروا عليه دابا اللي هو لا كونتر بارتي ديال لو فلو ريال. لان لو فلو ريال كنعرفوه بكل بساطه هو اش c'est un mouvement d'un bien ou d'un service dans une opération économique ou la contrepartie مقابل ديال هذاك الفلو ريال تيتسمى ان فلو مونيتير. هذا من جهه. دونك غنجيو نشوفو كيفاش يترسم لو سيركوي ايكونوميك. قدامنا هنا سيركوي ايكونوميك اللي هو ديجا واجد الا جيتو شفتو اش تحط في الاول. فالا كنتي مطالب انك ترسم ان سيركوي فانت في الاول غادي خصك انك تحط لي زونتربريز اللي سميناهم لي سوسيتي اش نون فينونسيير، غادي تجي تعاود تحط اش مثلا لي ميناج غتحطهم هنايا في هاد الجهه لان هادو هما اللي تيتعاملوا بواحد النسبه كبيره، وغتجي في التحت تحط لينا لي زادمينستراسيون بوبليك، وغتجي في الفوق غتحط لينا سكون ابيل لي سوسيتي فينونسيير. وفي البعيد عليهم غنجيو نخليو هنا في الهامش لو ريست دو موند. غادي نجيو نشوفو دروكا بعد العلاقات غادي نستعملو جوج الوان. الزرق غناخدوه بالنسبه الفلو كومون بو دير فيزيك، ومن بعد غادي لو ريست غادي لو روج غادي نستعملوه بالنسبه للفلو مونيتير او لا الفلو دونك فوالا الفلو مونيتير. الوغ الا جينا هنا شفنا مثال بسيط. فلونتربريز فيزيكمون اش تدير؟ تتمشي تدير ان بلاسمون سي بون اولا تدير يعني تتحط فلوس. دونك هنا الا جينا خدينا اون سوسيتي اش نون فينونسيير فاساسا اشنا هو الهدف ديالها؟ فهي مباشره اش تدير هنا ان فلو اللي هو اش فيزيك اللي هو تيكون سو فورم ديال اش لي بارن. هذه عمليه سي بون. دونك تدير لي بارن وتدير مثلا لي بلاسمون
دونك هادو كلهم تيعتبرون لي سوسيون نون فينونسيير. نفس المساله تيديروها حتى اش حتى لي ميناج. في نفس الوقت لي زادمينستراسيون بوبليك تيديروا مثلا دي زوبيراسيون. دونك يمكن نعتبروهم باغ اكزومبل نامبورط اوبيراسيون تيديروها يعني مثلا التعليم، لونسينيومون، لا سونتي، دونك لي سيرفيس دي سيرفيس اش نون مارشون سي بون. دونك تيعطيوهم لي زادمينستراسيون بوبليك لاش الميناج. وهنا الا جينا نشوفوا الميناج فاش يدير في نفس الوقت فهو بهاد لو كا تيدير سكون ابيل بلو روج تيعطيهم دي زامبو. هاد لي زامبو اللي تيتعطاو تيتسماو ان فلو اللي هو مونيتير. وتنبقاو هكا خدامين تنحددو مختلف العلاقات. مثلا لي زونتربريز تا هما تيخلصوا لي زامبو لمن سي ان فلو اللي هو اش مونيتير. دونك جينيرالمون بالنسبه لي زونتربريز اش تيعطيو الميناج تيعطيوهم ان صالير. دونك هنا وبالنسبه لهاد لو صالير اللي تيعطيو لي ميناج فمقابله دونك لي زونتربريز تيعطيو صالير ومقابله تياخدو ان طرافاي من عندهم. وهكا تتبدا تترسم هاد لي دوني تتحدد واحد لي دو برينسيپ اللي يمكن لك تخدم بهم وتتمشي بهذا الشكل. بطبيعه الحال بالنسبه لهاد ليكونومي كلها سيرتو لي زونتربريز فتيكون عندنا هنا من بعد دي زيكسبورطاسيون. دونك تنديرو دي زيكسبورطاسيون لو ريست دو موند. وبطبيعه الحال لو ريست دو موند تيخلصنا في هادوك لي زيكسبورطاسيون. دونك هنا paiement de quoi des exportations. دونك هنا الا جينا نشوفوا بهذه الطريقه تنبداو ترسموا لو سيركوي ايكونوميك. تتحط ديما تذكروا الطريقه اللي درنا تتحط لي زاجون ايكونوميك هما الاولين عاد من بعد تتحاول انك تخدم على لو ريست ديال لي زوبيراسيون. كاين واحد لو برينسيپ تري امبورطون هنايا تيتسمى ليكيليبر اش ressources emploi. يعني قلت لي زومبلوا قلت لي ريسورس في اي ايكونومي ميمكنش تضيع شي حاجه فداكشي اللي دخل هو نفسه اللي خرج. فهضرنا مثال بسيط هنايا ورحنا هضرنا قبل على كل اوبيراسيون كل دوك لي فونكسيون د الميناج هما اللي غادي يبقاو. يعني لي ميناج راه تيخلصوا دي زامبو تيعطيو ان طرافاي. دونك غاديين بهذه الطريقه حتى تنفهموا مختلف العمليات اللي يمكن ناخذوهم. لي سوسيتي نون فينونسيير عاوتاني عندهم واحد لو فلو مثلا فيزيك مع كل شيء تقريبا اللي هو فونت دو كوا دي بيان اي سيرفيس سواء مع الميناج سواء مع لي زادمينستراسيون بوبليك سواء مع لي ديفيرونت اوبيراسيون. دونك تتولي تتفهم دابا لو كا باش ترسم سكون ابل اش لو سيركوي ايكونوميك واللي هو بلو ديتايي في هذا لو شيما اللي عندنا هنايا. دونك دون مانيير بلو ديتايي بلو كلير تيمكن لينا ناخدو هاد لو دوزيام schéma اللي هو بلو يعني بلو illustré. الى شفتو هنايا فتعطينا مختلف لي زوبيراسيون بين لي زونتربريز لي سوسيتي فينونسيير لي ميناج وما بين لي زادمينستراسيون بوبليك. ونزيدو بان لي زادمينستراسيون بوبليك تيعطيو دي سيرفيس نون مارشون يعني نقدر نزيدوهم حتى هما باش نشرحوهم. دونك هادو كلهم تيدخلوا في سكون ابل ان سيركوي ايكونوميك دون مانيير جينيرال. فوالا الوغ غادي ندوزو الامتحان اللي تحط في السنه ديال 2017 واللي تحط سو فورم ديال دي كونط شيماتيك. وجاو طلبوا منا اننا نخدموا على مختلف العمليات ايطاب باغ ايطاب. دونك باش نحاولوا اننا ناخذوا مختلف لي دون. دونك نجيو نقراو لو تكست وهذا هو اللي مطلوب منا. فاول نقراو بعدا لا كيسيون اللي طلبوا هنايا. قالوا لنا في الاول انه غير خصنا نديرو لا فيريفيكاسيون ديال ليكيليبر ريسورس امبلوا. يعني قلت داكشي اللي تصرف قلت داكشي اللي غادي كومون بو دير داكشي اللي صرفناه قلت داكشي اللي حنا غادي نربحوه. يعني كل اجون ايكونوميك غيكون عنده ان سيغتان ايكيليبر. الوغ لا كيسيون كانت هنا بسيطه. قالك فيريفي ليكيليبر ريسورس امبلوا des sociétés non financières et des ménages en complétant les comptes schématiques. Alors on a des comptes schématiques اللي تنشوفوهم قدامنا هنايا اللي هما جوج ديال سولمون لي سوسيتي نون فينانسيير وديال الميناج. فهذا هو اللي حنا مطالبين به في هذا ليكزيرسيس. فغادي نشوفوا اش كاين بالنسبه لكل اليمون. اذا نبقاو كنقراو في لو تكست وفين ما لقينا واحد ليليمون سوا كي قلنا سوا لي سوسيتي
نون فينونسيير سوا لقينا الميناج فغادي نحاولوا نخدموا على لي دوني اللي خاصين بهم. اذا منين غنجي هنايا دونك دون زين ايكونومي ايماجينير دونك يعني نعتبروها جوست ايكونومي ايماجينير الوغ جاو ما يبداو ليا باش بلي سوسيتي نون فينونسيير. قالك اسيدي لي سوسيتي نون فينونسيير دونك شوفوا معايا لو كونتيماتيك ساهل هنا لومبلوا وهنا الغوسورس هنا الموارد هنا الاستهلاك ديالهم فاش تصرفوا هذوك الفلوس. الوغ هنا ملي غنجيو نقولوا لي سوسيتي نون فينونسيير اون فوندو اون ان نون 280 مليار يعني باعوا يعني منين قلنا باعوا يعني اش دخلوا فلوس. الوغ دوك الفلوس اللي دخلوهم غادي يدخلوا هنايا دونك غادي نكتبوا ليه بان سي اون ريسورس لانه باعوا لي زون فوندو دونك هنا اون يونيتي اش مونيتير اونيتي مونيتير اللي هي يمكن تكون الدرهم. لمن باعوا هاد الفلوس للميناج. اذا الميناج شراو هذيك السلعه دونك لي سوسيتي فينونسيير هما لي زونتربريز باعوا دونك منين باعوا السلعه دخلوا فلوس. الوغ اوتوماتيكمون منين هما دخلوا فلوس دونك راه دخلت في لي ريسورس ديالهم. الميناج منين شرا هذاك الميناج واحد التلفازه ولا شرا واحد البرودوي ولا واحد البيان ولا شرا الدقيق ولا اي حاجه فهو خرج فلوس دونك سي ان امبلوا بالنسبه ليه. اذا هاد الفلوس اللي خرجوا من هنا راه دخلوا في لي زومبلوا بهذا البرانسيپ ديالاش 7280. نكملوا لا ليكتور وقال لك في نفس الوقت وباعوا دونك اون فوندو 7280 مليار للميناج وباعوا في نفس الوقت عاوتاني aux administrations publiques 2600 باعوا من لي زادمينستراسيون بوبليك. اذا ملي باعوا يعني دخلوا عاوتاني فلوس من عند لي زادمينستراسيون بوبليك. هنا ما عندناش ادمينستراسيون بوبليك بلا ما نرسموها. كون كان عندنا شي كونت شيماتيك في مثلا كنطلبوها في هذا الامتحان فكنا غنديروا ادمينستراسيون بوبليك وهنا غنديروا 2600 ولكن حنا ما مطالبينش. هذا هو اللي كان في الوطني فقط وهنا خصك ديما تحاول تركز فقط على المعطى ديال الوطني. هنا جاو ما يقول لك من بعد اكسبورتي دونك عقلوا على الاكسبورتاسيون سي كوا سي اون دوموند اكستيريور. اذا هذوك لي زونتربريز اللي على برا طلبوا لهم 800 سلعه دونك باعوا من جديد. اذا هنا مادام باعوها دونك راه هي غتكتب هنايا. وكون كان عندي عاوتاني بنفس المبدا كون كان عندي الغاست دي موند كنا غنكتبوا ليه هنا شحال 800 اي امبورتي. اذا منين داروا لامبورطاسيون يعني هما اش خلصوا فلوس لتما دونك هنا غيولي عندنا شحال 800 دازت فاش في لامبورطاسيون. ils ont versé يعني عطاو فلوس عطاو دي سالير وخرجوا لي سالير من عند لي سوسيتي اش نون فينونسيير لمن صيفطوهم من الميناج. اذا هنا بالنسبه لهذا الفيرسمون ديال لي سالير فهو سي ان امبلوا بالنسبه لي سوسيتي نون فينونسيير ولكن سي اون ريسورس بالنسبه لمن الميناج. وهنا من بعد او ميناج وخلصوا في نفس الوقت اش 3120 دونك انا خدينا نزيدو هنايا امبلوا ريسورس باش نكملوا نيت هاد ليكزارسيس حيت ما تعرفش اش يمكن يتحط لك تكون فاهم لي دوني كاملين. هنا من بعد اش امبلوا هنا ما نساوش الغيست دو موند راه تا هو دخلت ليه 800 خرجت 800 حيت ليكسبورطاسيون مع لامبورطاسيون داروا بجوج حيت نسينا هنا بانه راه ايزون امبورتي فاش داروا لي سوسيتي نون فينونسيير لامبورطاسيون راه دخلت هنا 800. نعاودو من الاول نقراو لو التكست اش قلنا في الاول ايزون فوندو 7280 لاش الميناج ها هو سي اون ريسورس بالنسبه لي سوسيتي نون فينونسيير و سي ان امبلوا بالنسبه للميناج. وباع لي زادمينستراسيون بوبليك شحال 2600 ها هما في لي ريسورس وفي لي زادمينستراسيون بوبليك دخلت هنا 2600. ومن بعد اش قال لك اكسبورتي 800 مليار دو درهم دونك اكسبورت يعني اكسبورطاسيون يعني انه دخلوا فلوس دونك لو ريست دو موند داروهم امبلوا ولكن ايزون امبورتي دونك هذاك الشيء اللي امبورطا دونك ديك لامبورطاسيون راه دخلت لاش لو ريست دو موند وتعتبرت ان امبلوا هنايا. عاد من بعد قال لك بانهم ايزون فيرسي اش 6480 سالير الميناج ها هو سي ان امبلوا وخلصوا في لي زامبو 3120 دونك يعني هذه تعتبرت كومين ريسورس بالنسبه لي زادمينستراسيون بوبليك حيت لي زادمينستراسيون بوبليك هما اللي تياخذوا اش لي زامبو. لي ميناج اون بور لور بار فيرسي 3600 يونيتي ديال لي زامبو ها هما دونك هنا اش داروا ايزون فيرسي. شنو هي فيرسي يعني انهم دونك سي ان امبلوا يعني خلصوا لي زامبو وفين دخلوا هاد لي زامبو دخلوا كوم ريسورس بالنسبه لي زادمينستراسيون اش بوبليك. ايبارنيي يعني متى نديروا ليبارن
يعني انهم ستانومبلوا بالنسبه لهم. دونك تنهضر على ايبارني، يعني انهم وفروا فلوس. فين خباو هاد الفلوس باش عرفت الدوله بانهم داروا ليبارن بلي سوسيتي اش فينونسيير. واخا انا ما تطلبوش، دونك انا يعني انهم حطوا في لي سوسيتي فينونسيير شحال 1200. ils ont reçu، يعني استقبلوا جاهم من عند لي زادمينستراسيون بيبليك 5600 ديال لي سالير. اذا هذه سي اون ريسورس بالنسبه لهم 5600. وبالنسبه لادمينستراسيون بيبليك سي ان emploi du salaire et des prestations sociales. Les sociétés non financières et les administrations publiques ont reçu des crédits respectivement. Donc بالنسبة إلى جينا نشوفوا عاوتاني les sociétés non financières ils ont reçu des crédits. يعني donc شنو هي reçu؟ يعني دخلوا عندهم فلوس. دونك هنا غنعطيهم 200 600. و les administrations publiques تا هما راه جاتهم ressources هنا فيها 200 600 normalement. وهنايا ont reçu des crédits respectivement. Donc les administrations publiques donc 940. alors هذاك الكريدي الثاني هذا راه دونك شكون هما ديال لي زادمينستراسيون بوبليك غادي نجيو ندير لهم هنا 940. alors بالنسبه لي سوسيتي فينونسيير شكون اللي عطاهم هاد الكريدي؟ عطاهم لهم لي سوسيتي فينونسيير. اذا غنديرو 260 بالنسبه لداكشي داز لي سوسيتي نون فينونسيير و 940. الوغ نشوفو دابا فيريفيكاسيون ديال ليكيليبر واش كاين. اذا هنا غادي نجمعو يعطينا 0. هنا غيعطينا 8 بلس 2 سي 0 نوفو. هنا 9 10 دونك غتعطينا 4 دونك سي 10400. وهنا الا جمعنا خصنا نورمالمون الا كان واش كاين ليكيليبر ولا لا. الا كان ليكيليبر خصهم يطلعوا بحال بحال. دونك هنا غادي نلقاو فوالا دونك سي 0 8 بلس 6 plus 6 donc c'est 12 plus 8 c'est 20. donc à nouveau c'est 0 c'est 0. وهنا غادي نلقاو في الاخر 4 فوالا 4 علاش لان سي 2 plus 2 c'est 4 donc c'est 10400 donc نفس البرانسيب. وتا هنا الا عاودنا درنا الكالكول باسكو جي ديجا في لي كالكول هنا غادي نلقاو 12080 وتا هنا غنلقاو 12080 دونك هنا sans aucun problème. وحتى هنا في الريست دو موند تا هو راه ايكيليبري 800 800. وهنا حتى بالنسبه لي سوسيتي فينونسيير راه غيعطينا 1200 1200. وحتى بالنسبه لاخر اوبيراسيون غتبقى لينا هنا غنلقاو 7000 كومون 7660. وثاني الا حسبنا غادي نلقاو 4 plus 6 donc normalement خصهم يكون عندنا équilibre حتى في les administrations publiques. donc généralement هذا هو l'exercice اللي حاولنا نشوفو في هذا المثال. donc je vous remercie et bonne chance et à la prochaine inchallah.